حرفيا هذا أقوى ماسك استخدمته بكل حياتي، بغض النظر على الإجراءات التجميلية اللي ممكن تسووها، بس احنا دنحكي فقط على الماسكات. ماسك القهوة أما تخلطوه مع الليمون أو تخلطوه مع جوز الهند. القهوة تحتوي على الكافيين اللي ينشط الدورة الدموية وينطي بنات نضارة فورية مباشرة ورا الماسك، ويقلل الانتفاخ والتورم خاصة اللي يصير تحت العين. وتعتبر القهوة مقشر طبيعي، لأن مثل ما تعرفون حبيباتها تزيل الجلد الميت وتخلي البشرة كلش ناعمة وحلوة، وتعتبر مضادات للأكسدة. وأني بالنسبة إلي عندي هذه أهم نقطة، تساعد على توحيد لون البشرة وإزالة البقع الداكنة وتقلل ظهور التجاعيد، وخصوصا هاي الخطوط الرفيعة اللي تصير تحت العين اللي تضايقنا من نخلي concealer. أما جوز الهند مثل ما تعرفون مرطب كلش طبيعي وحلو، ينعم البشرة ويعتبر مضاد للالتهابات ويهدئ البشرة، وممتاز خصوصا بعد إزالة الشعر أو التعرض للشمس.